هما دابا سالاو مشاو يتساراو في الربيع، ما كيخافوا يمشيو بوحدهم. الا مشاو بوحدهم كيجي لهم الكلاب، حيت كيكونوا في هذا الزرع هذا كيخافوا مساكن. اخرى فين وصلت هذا داك واحد اخر حتى هو كلا في الدار، هو هذاك اللي مشاو. دابا راه كندورو بالليل. الله اكبر، لا اله الا الله محمد رسول الله. دابا راه اذان ديال العشاء هذا اللي كيأذن. ها هما كيدورو، اخرى اخرين جايين كيبانوا عينيهم في الظلام. هذاك اللي كاعينين اللي كيبرقوا عويناتهم. شوف سبحان الله، عينيهم كي كيكونوا في الليل. شو الاخر عيني كي كيبانوا. شيشه عندي ماشي مضروبه، مريضه، عندها واحد الضربه هنا. غنشوف اجي تاكل، اجي صافي ما نقيسكش، اجي. ما هي كتحمق على ضروري. ما هي ما هي مصدومه، ما بقاش قدرت تتحرك. ما هي صدمت، ما موالفاش تلبس كساوي. هاكي مايا جاك البرد، كاين البرد ديالك، كاين البريده. هاد المشيشه مينوشه اللي كانت ولدات عندي شحال هادي في الدار، هي مسكينه. دابا كنت هادي 3 ايام عند الوالده جالسه عندها. ايوا جيت لقيتها ولدات واحد الطوموبيل عندنا في الحومه محطوطه خاسره، وهي مسكينه ما عرفتش اللي فرش ليها هنا. وانا دخلت عندها، حيت البيبان ديالها كلهم مسدودين، مهرسين لها واحد الدجاجه
هي مسكينه ولداتها هي. وانا دابا جيت لعندها، واخا هكاك دابا الطوموبيله سخونه شويه عليها وبغيت ندخلها للدار، ولكن عندي مشخره تاني غادا تولد وغادي يطيح درعا كوسانات اللورانيين هادو. انا دابا جبت لها شي تليغرام، هاد لي كروكيت ديال المشاش، اجا عصات واحد هكاك العشيه هادي، راه شي 6 هادي دابا. خصني ندبر لهم شي كريطينه باش يتيسعوا. يلاه جيت دابا دزت عندهم نيشان، كي ناعسه على ولدك. ها هو ها الاخر، ها 4 الوليدات، واحد كيحل فيه البيض من التحت ها هو باقي عويناتهم مغيمضين كيكونوا زوينين صغار. هذا تقريبا قري، هذا تا هو قري حالو. هذا تا هو كيشبه هذا اللي شويه كحل فيهم صافي. يلا ها، يلا جريهم عندك، جري، يلا شدي وليداتك عندك. خصني كالي لك من هنا باش ما يطيحوش. يلا دابا خصني نشوف ليهم ميها. هذه الطوموبيل محطوطه شحال هذه، شي تقريبا شي عام وزياده، وهي محطوطه عندنا في التيساع. دابا غادي نسد عليهم تنمشي للدار. ها انتم، ها هي دابا تبان ليا من الجاش، ها هي لداخل، الا كانت تبان لكم مورا الجاش. دابا نسد عليها. ما عرفتش شكون اللي دار لها هاد الباش، الناس بعدا راه شويه كيرحموا. ندرك عليها في الصب نهار غيكون عليها الصهد بزاف. ها هي دابا نطيو عليها شويه، شوف واش تبان من اللور. لا ما كتبانش. ها هي دابا الطوموبيل هادي راه كلها طوموبيله خاسره عندنا، شوشي اللي الروايد وكلها خاسره. ها هي مسكينه لقاتها محلوله وجات ولدات فيها. ها هي يمكن ندير لها هاد الكراتينه من الفوق. ها الدجاجه دابا عرفت كلي تقبلها من هاد الجهه باش تبقى تخرج وتدخل من هنايا. دابا نخليها واحد شويه ونجي. ها هي كتبان من هنايا. مينوشه مينوشه مينوشه، ايوا ها هما هذا راه ولدها، هذا اللي جاي كيجري راه ولدها. اش بغيتي، جاك الجوع؟ ايوا ها هي هذيك البلاصه الحبيبه اللي كانت مريضه ليها، ها هي برات ليها شويه الحمد لله. درت ليها عا البيضاطين، ها هي شويه الحمد لله. كرمت بعدا مزيان الحمد لله، كرمات ليها دابا برات.